السلام عليكم، الله يعطيكم العافية. اليوم عندنا طريقة جديدة وفكرة جديدة أساس نحمي الزرع والشتلات عن الطيور والحمام، أساس لا يتلفونهم يأكلونهم، نفس اللي كان عندنا هني شلون متلفينهم للطيور. نفس هذه البطاطا شلون مندفينها، يعني ماكلين منها بكل أطرافها. وعندنا هني زرع ثاني. عندنا فكرة جديدة وطريقة جديدة وسهلة ورخيصة على قولتهم. نفس الفكرة هذه إن شاء الله. لكن شنو موادها، شنو تركيبتها، شنو شغلات راح استعملها. هاي داخلها الحين فجل حطينا، هاي واحدة ثانية هني نفس الطريقة سويتها. داخلها الفلفل والطماط حطيتهم على أساس أحميهم عن الطيور وعن الحمام، لأن بصراحة تلفوا المحصول عندي الزرع. نشوف ماكلين منه كل مكان. نحاول شوية يعني على قولتهم نحميهم شوية لما يكبرون، بعدين نصير نعلمكم الحين شنو المواد اللي راح نمشي فيها والطريقة. نستعملها حق الحماية. عندنا تب العود خاص حق الزراعة، لها فتحات زراعية لون أسود، وأربعة من الزوايا وصلات صغار، بايبات كلها بايبات مالت الكهرباء، وهذيل نستعملهم. نفتح الفتحات هنا، نفتح نفس الطريقة هذه، نفتح فتحات نخليها من داخل تطلع لفوق كذي، نخلي البايب. ونعلمكم شلون الطريقة الحين، سهلة ورخيصة وما تكلف، لا مكلفة ولا شيء. نبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم.
مثل ما شفتوا تجي تطلع الحركة تصير بهالطريقة خفيفة. بس الحين نحط الشتلة أو طريقة فيها. ونحط نلف عليها شبك نفس الطريقة هذه. نلف دور مدارها تربط عدل، لا طيور لا حمام لا شيء، وتم الشتلة قوية. هم حوشها شمس تقدر تسقيها ماي مو على راحتها، وتقدر تربطها إذا صارت أطول تقدر تربطها في مرابط على أساس تصير الشتلة تكون مستقيمة والبذرة والشغلات اللي فيها زين. الله يعطيكم العافية.